صباح الخير حبيباتي، صباحكم طيب، صباح التفاؤل، صباح النشاط. نقول لكم كيفاش راكم، ان شاء الله تكونوا بخير. طليت عليكم اليوم بفيديو جديدة ان شاء الله تعجبكم. نقول لكم حبيباتي ما تنسونيش الفيديو، نبداوها لي كامل ب j'aime و commentaire الشباب تاعكم كيما العادة. الروتين تاع اليوم درت لكم روتين النشاط والتحفيز والحيويه، هذا كامل يرجع لتعليقاتكم الطيبه، هي اللي راهي تحفزني. ونقول لكم ان شاء الله يعجبكم الفيديو تاع اليوم، ويلا نبداو الروتين تاعنا على بركة الله. لهنا كنت نصور في وصفه تاع madeleine، غير هكا خلطتها غير من راسي، حبيت نشارك معاكم هكا مقتطفات. هنا يا حبيباتي قبل ما نروحوا للروتين تاعنا اليوم، حبيت نقترح عليكم واحد الخدمه. يعني كاين بزاف بزاف معايا كما نقولوا خواتات في الدار، امهات حابين يحسنوا من وضعهم المادي، حابين يخدموا، mais للاسف comme عندهم تربيه، عندهم مسؤولية، ما يقدروش يخرجوا برا يخدموا. صافي، انا اليوم جبت لكم خدمة غير من البيت تاعك وبتليفونك وتدخلي براس مال قليل. وشنو هي هذه الخدمه؟ حبيت نعرفكم على واحد الشركة اللي هي شركة اريفيا، راهي دايرة حاله في المواقع التواصل، على بالي سمعتوا بها كامل. هي شركة تبيع مواد التجميل الطبيعية 100%. هي شركة تونسية وعندها هنايا عندها فروع في بزاف من الدول، وعندها فروع لهنا في الجزائر. قلت لكم تبيع des produits، وكاين الناس بزاف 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 دخلوا فيها. يعني انا وحده من الناس كنت نشوف ال youtubeurs بزاف يهضروا عليها ودخلوا فيها وراهم يخدموا فيها. صراحة كامل راهم يشكروا فيها، قال لك هايلة. الحاجة المليحه فيها هاد الشركة انك تستفادي من زوج حاجات. اول حاجة تدخلي براس مال قليل، وش ديري؟ قد ما تدخلي اعضاء معاك راح تستفادي وتشري عليهم شوية les produits، ماشي بزاف، يعني مبلغ رمزي، تعاودي تستفادي انت، تعاودي تعاودي لهم البيع هذوك les produits، راح تستفادي. صافي، قلت لكم وهي تاني يعني هي شركة معترف بها عند الدوله، يعني حاجة اللي ما تخافي منها. ولا انايا اليوم عطيت لكم لمحه خفيفة عليها برك، ونخلي لكم رابط الاخت اللي راهي شاده ال groupe، هي تزيد تفهمكم. نقول لكم روحوا ليها وسيو، علاش لا لا. الدنيا هذه لازم الواحد يصدم كيما نقولوا، ماشي يبقى حابس ويتشهى في الناس، يتشهى في اللي عندهم صوالح. تي تاني حبيبتي سيي. والحاجة المليحه في هذه الخدمة انك تقدري تسجلي وتقدري تحبسي في اي وقت، يعني ماشي شرط زعما عندك يشرطوا عليك لازم تخدمي مده عام ولا عامين ولا شهور، ولا تبداي تخدمي، ما عجبك الحال عجبك، ما عجبكش تقدري تحبسي. كما قلت لك ماشي غير تستفادي تدخلي الاعضاء برك، يعني قد ما تدخلي انت تدخلي اعضاء تستفادي، زيد تجي واحدة اخرى اللي تدخليها انت معاك، زيد تجيب اعضاء تستفادوا كامل، وتزيدي تستفادي ب produit اللي تعاودي لهم انت البيع. voilà، انا عطيت لك لمحه خفيفة حبيبتي. نقول لكم ان شاء الله يعجبكم الاقتراح تاع العمل اللي عطيته لكم اليوم غير من البيت فقط. وانا راني جبت لكم منتجات من هاد الشركة، يعني شريتهم، والمرة الجاية نحطهم لكم اللي تحب تكوموندي عليا، يعني ما تحبش تخدم تحب غير تشري les produits. شوفوا les produits تاعهم روعه، عندهم الصابون، عندهم dentifrice، كريم تاع تشقق الاقدام، les shampoings تاع l'anti-chute، عندهم عده انواع. انا في الفيديو الجاي نحط لكم كلش بالتفصيل، اللي حبت اي حاجة نجيبها لها ما كاش مشكل. وكما قلت لكم les produits تاعهم naturels 100%. voilà، يعني بعد التجربة تعرفوا. هذه هي. ودوكاتيك نرجعوا للروتين ديالنا. ولا هنا البنات سبقني بزاف الفيديو كي كنت نهضر. اليوم كنت مديسيديا نقي les climatiseurs parce que بقاو لي غير هما، بعد اللي نظفت تنظيف عميق بقاو لي les climatiseurs وندخل نجيب الحوايج تاع الشتاء. هذا ما كان. اول حاجة درتها اليوم انه بديت بفطوري، مش راح ندير شغل، راح ندير حاجة خفيفة، نفوت نقيهم، ندير فطوري يطيب ومن بعد نقيهم، وراكم معايا في الروتين تاعنا، وقهوتي الكحله دائما حاضره معايا في شغلي وكامل ونشربها. دوك هاتيك قلت لكم البنات نروح نفتح الطاقه، نبدا نقي هذاك ال climatiseur يعني غير من برا برك. وليدي ناضني سمعتو يبكي، ندير فطوري ونولي معاكم نوري لكم واش درت. دوك راني درت ماكلتي طيب وراني بديت نجبد فتحت كما قلت لكم الطاقه، فتحت ال climatiseur، جبت هادوما les filtres، هادوما تاع ال salle hall وهادوما تاع بيتي. هام ليك الدوزان تاع لوسمو. شوفوا la poussière يا البنات، شوفوا هادوما كيفاش كانوا، وشوفوا من بعد كي نغسلهم كيفاش يولوا. هادو حطيتهم نغسلهم في البالكون. الجواز تاعي درت جواز هاوليك الشغل كيما شطيتها ودرت له هكا زروديه بطاطا، درتو على نار قليله parce que la cocotte تاعي راهي فاسدة منا، لازم نخدمها. voilà، ويلا معايا نوري لكم ملهيه. المهم البنات نخليكم انا لهنا باش ما يجيش الفيديو طويل. دوك ندير رغوه، نطلع في السلوم نقيهم ونرجع ليكم. كملت البنات les climatiseurs تاعي، نقيت هذاكم تشوفوا خليته مفتوح باش ينشف، ونقيت تاع ال chambre ديالي. صافي تهنيت. دوكا هذيك شحال نفرح كي نقص حاجة هكا تكون على كيما نقولوا غير نخمم فيها. نقصت les climatiseurs وجوزت نشاف كامل، نشاف خفيف خفيف. صافي بقاو لي الحوايج تاع الشتاء، كل يوم نجبد جهة حتى نكملها. شوفوا هذا وين راني كملت لهنا. دوك نوريكم واش درت. سيقت اول حاجة البالكون، هذا البالكون هاد الايامات نصبغو، نوري لكم نديرو شوية تغيير. هام ليك les filtres تاع les climatiseurs تاعي غسلتهم، وهادو ما دوك les accessoires تاع ال climatiseur تاعي. voilà هام ليك خليتهم ينشفوا، كي ينشفوا نرجعهم. ولا هنا راني نغسل البنات في هادو المنظمات كنت خيطتهم عند ماما، خيطتهم لي هايلين، ندير فيهم ملابس داخلية تاع ولادي. شوفوا لي شحال شابين هايلين روعه. هامليك درت لهم لهنا رغوه بالاومو، دوك نشللهم باش نبدا ندير فيهم حوايجهم، ملابس داخلية تاعهم، les boxers، débardeurs، les chaussettes ولا التقاشر. هامليك بقى لي الحوايج دوك ننشرهم ونرجع ليكم ان شاء الله. هاوليك البنات فطوري بعد لي وجد، درت جواز بالبطاطا هاوليك وكملت شغلي الحمد لله. كوزينتي راهي نقية. لهنا حطيت لهم، حطيت les assiettes، جبدت الحار تتاح. اطلع اطلع همو، هاو جا مسكين. لا لا حار، تاكل عنب. هاك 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 عنيبه. وجيت حنقول لكم كملت كامل، نشرت الحوايج، روحت الريح شوية وكاين الريح اليوم. c'est bon هامليك. نروحو نفطرو ونغسلو الماعن تاعنا ونديرو la sieste. مساء الخير البنات. هذا وين ناض، راني طيبت قهوة العصر، ماشي قهوة، انا درت لاتاي، تشهيت في لاتاي، درتو في هذا البقرة تاع بكري بكري. عندي هذا البقرة البنات ما عندوش الغطيوه تاعو، شوفوا لي شحال الشباب، انا نموت على الحوايج هذوما تاع الزمان، ندير له غير هاد الغطا تاع البامبو حتى ما بيت نلقالو كاش غطيوه تجي عليه. حطيت شوية les gâteaux، راح نستقهوى انا ووليدي، هو درت له حليب وانا درت لاتاي. الله الله، شوف أربح تشرب حليبك، يلا هتجري باش نروحو نراجعو. دوكا تيك نشربو القهوة تاعنا ولا لاتاي، ومن بعد نديه يراجع شوية parce que بداو الدروس لازم يبداو يحفظوا، والمراجعه لازم تكون بصفة دائمة، يعني toujours لازم الحفيظه، الدرس اللي يعطوه لهم لازم يحفظوا، sinon يتراكموا عليهم الدروس ومن بعد تولي عندهم la charge. انا غير نعطيلو حاجة يطول ما يحفظهاش تحكمني، يعني الضغط يولي عندي راه شوية ثقيل لي شوية في الحفيظه. ما فهمتش المشكل وين راهو، والله ما فهمت. حفظتها حفظتها وليدي، هيا عاودها لي. طلبوا لا كل صحيح. دوكا تيك روح راجع الانشوده باش غدوه تشدها لكم ان شاء الله. يلا روح حفظها وانا حنوجد العشاء. مخرب واش راك دير؟ وري شوف علاش جبت هادي تاع trottinette، عطيني. كسرتها كسرتها صحيت كسرتها. روح ديها، روح ديها لل chambre صحيت. شوف تاع trottinette كسرها كامل. لهنا البنات غسلت ماعني وجيت باش ندير تشكتشوكه. شوفوا نمد لكم طريقه هايلة، ما تقطعوش البصل شتو تاع التشكتشوكه تاع المحاجب ولا تاع هذا les soufflés ولا هذوك الفطائر تاع المقله. انا مداني نقطعهم بالموس، يشدوا لي بزاف الوقت. صافي وليت نرحيهم في الروبو، شغل نرحيهم غير شوفوا الضربة زوج ça y est. الطوماطيش نزيد كما نقولوا ديك القفله نعبز عليها غير شوية قسمه دششهم لي برك. درت البصل قليتو، زدت عليه الطوماطيش، زدت وحده هذه فلفل حلو، تشكتشوكه فلفل كحل. تحبوا ديروا les épices اللي حبيتوهم. انا ندير راس الوسمو العكري الحلو وشوية كركم والعكري والطوماطيش تاع les boîtes. هذه هي. هنايا راني مع الماعن دوك نقي كامل حاله، نرجع الروبو لبلاصتو. هنا عندي شوفوا راني جهة منا طات لهم les exercices، طات لهم هذا وبدا يقول لي مقبل، قال لي والو شغل ما كاش ما قرا والو اليوم، ودوكا تيك بدا يزيد لي بالحاجة. معليش دوك ان شاء الله برك يكفيني الوقت نبدا الخزانة تاعو. البنات هاي لك la farce تاعي طابت، c'est bon. شوفوا جات هايلة، جات معسله. دوكا تيك نخليها de côté ونروح نخدم شغلي مليك نكمل. كي تبرد لي ندير النص، ندير له thon وندير له فرماج عندي هذاك تاع البيدون باش ما نبقاش كل حبه ندير لها وحدها. و la pâte مازال ما عجنتهاش. هاي ليك نوري لكم واش راح ندير. هنا حطيت بيدون فيه شوية ما باش الخزانة تاع شوفوا الخزانة تاع ولادي راهي واش نقول لكم كارثة. شوفوا راهي مخلطه كامل. شوفوا حاط les jouets تاعو، حاط الفوقه قلت لكم حاط les jouets، حاط المهم راهي مخلطه كامل. شوفوا دوك ندير له حوايجو تاع المسيد تما اللي يقرا بيهم، وحوايجو تاع الرياضة وكامل هنايا، وتاع اللي يخرج بيهم برا، و les pyjamas وكامل نحطهم لتحت. هادوك الوراق وكامل حبيت نشري سلل كبار ونديرهم الفوق. هنا تاني هاد الجهة تاع ولادي الصغار، شوفوا راهي مخلطه كامل كامل. هادوك المنظمات غسلتهم شتو الصباح مازال ما نشفوش باش نشبح، ماشي نشبح، خصني غير نشبح نخمل. انا البنات راح ليا الحال، كنت شتو الحوايج شحال يدو الوقت. راني جيت عجنت la pâte، ما درتش بزاف، درت غير 6 حبيبات normalement 6، وحده صغيرة. هادو هما دوك نوريكم على بالكم تخلطت لي كامل الحالة. شوفوا تقلبت كامل. شوفوا هنا حوايج الصيف هادو مازالوا فتو في حوايج الشتا خرجتهم، ومسحت الخزانة كامل من الداخل. هنا درت لهم وليدي اللي راح يدخل يقرا تحضيري، درت له حوايجو تاع القراية هنا، وهو وخو الصغير كامل حوايج تاع الدار هكايا خفاف. ووليدي الكبير كامل درت له حوايجو هنايا تاع sport، هنا تاني تاع les survêts، ولا هنا حوايجو تاع المسيد. ما عندوش بزاف، ما نحبش نكثر له الحوايج بزاف. وقعدوا لي هادوما شوية كراريس هنا، شوية ستيلوات هنا. هادو قلت لكم حبيت نشري سلل وننظم فيهم، والله راحت ليكم كي كنت في دارنا كون شريت. راني كملتها البنات c'est bon، بصح باش نقول لكم عييت شغل فرصيت روحي اليوم. هاي لي كيفاش خملتها. على بالي دوك تقولوا لي على ما درتيش الحوايج هكا بالعرض، الله غالب ما تكفينيش البلاصة. شوفوا صافي درت على الطريقة اللي تساعدني. هاي ليك ودرت لهم هذا يشروا البنات هادو المعطرات تاع الملابس، عبالكم هايلة ريحتها. كل ما يلبسوا ولادكم حوايجهم يريحوا كامل هكا هنا ندير لهم الحوايج تاع الفصل اللي ما يكونش تاع الشتاء، كيما دوكا حندير حوايج الصيف. هنا على بالي كل واحد وين دايرة، كاين اللي دايرة للهي وكاين، mais طويتهم على حسب البلاصة باش تكفيني. مازال نزيد ندير هيكا ونزيد ندير لهنا. هامليك هنا عندي كتابه تاع وليدي ما لقيتش وين نديرهم، جاب لي كرتونة هكا نقية قلبتها كامل كش ما فيها ولا، ودرت له فيها ما بيت نروح لدارنا parce que ما نروحش هاد السمانه الاخرى باش نروح، كي نروح نشري بزاف منظمات راهم خاصيني. هذه هي هاي ليك خملت لوليدي كامل. مازالوا حاشاكم المنظمات غسلتهم تاع الملابس الداخلية. وهذه هي الخزانة البسيطة تاعي. المهم كما ديما نقول لكم يكون عندنا التنظيم والترتيب، هذاك هو الصح. كملت البنات الحوايج، قلت لكم مازالوا لي غير هذوك الملابس الداخلية منشفوا، كي نكمل نعشيهم نحط لكم ما نمشي نحط لكم نكمل نواسيهم، راني دايخه بالحوايج. المهم la pâte تاعي هاي اللي خمرت لي هنا هذيك التكتوكه. شوفوا زدت لها thon تاع الطوماطيش. ولهنا عندي الموتزاريلا قطعتها شغل بهادي تاع البطاطا باش تجيكم دايبه، تجيكم رقيقه. شوفوا هادية عندي هاد الفرماج بنين يا البنات، قلت لكم لقيتو في ال supérette يتباع هايل. نزيد نديرو لداخل، هي normalement كل حبه ندير لها انا نخلط كامل هنايا وندير باش ما نعياش ما نبطاش معاهم. voilà دوك نوجدهم، كي نوجدهم نوريكم، ما نقدرش نصور معاكم parce que التصوير يدي لي الوقت. ولا هنا البنات الفطائر تاوعي هام ليك بعد لي طابو جاو بزاف هايلين. شوفوا طيبتهم شوية شوية، كان لي تحرقوا لي شوية، كنت مزروبه على بالكم داري نطيب الحاجة على قانيها. معليش هذا هو العشاء تاعي تاع وليداتي، درت لهم معاه les jus شوية هريسه والحار اللي يحب يدير. هذا هو العشاء تاعي. انا نقول لكم الفيديو تاعنا حتى خلاص حتى لهنا، ما وراء الكواليس هام ليك الماعن. المهم دوك انا نقي كامل الحالة، نقول لكم تصبحوا بخير، ما تنساوليش la vidéo ب j'aime و commentaire كالعادة. نقول لكم تهلاو في روحكم ونتلاقاو في فيديو جديدة، تبقاو على خير.